عايزين يصوروا سيلفي لكن عايزين بنتهم تكون طويلة زيهم. شوف الحركة دي. جميلة أوي. اوه، حارس سيارة رهيب جدا. الكلاب اتلموا على بنت كانت ماشية بتتكلم في الموبايل، ولكن واحدة جت كانت راكبة السكوتر بتاعها وانقذتها. حبا في الله، لو بتحب الله اعمل اشتراك، ولو بتحب سيدنا رسول الله اعمل لايك واكتب رأيك في التعليقات، وصلى على حبيبنا النبي صلى الله عليه وسلم. في الفيديو دوت واحد بتاع تروسيكل عمل حادثة مع الكلب. لا إله إلا الله. يعني المنظر هنا كان فعلا منظر رهيب جدا. لا حول ولا قوة إلا بالله. في الفيديو ده شاب كان ماشي، فوقفت واحدة في الباترينا قالت له اتفرج على الطقم دوت، يا ريت لو عجبك اشتريه، على اساس ان هو يشتريه خطيبته لزوجته. راح دخل جوه المحل وراح اشتراه لنفسه، وراح لبس الطقم وخرج بيقول لها ايه رأيك؟ قالت له تمام ما شاء الله، مشي بقى. اما في الفيديو دوت واحدة بتخترع منشار يقص الحيط بطريقة احترافية جميلة جدا، ممكن الواحد يستفاد بيها في اي حاجة وفي اي مكان، يقص اي شيء. اما في الفيديو دوت كل ما توضع الرقم اللي قصاد الرقم 12 قصاد 6 يديك 6، 1 قصاد 7 يديك 6، 2 قصاد 8 يديك 6، 3 قصاد 9 يديك 6. الحكمة ايه في كده؟ رأيكم انتوا مهم جدا في التعليقات، حاجة يعني لأول مرة أعرفها بصراحة. أما في الفيديو دوت بيوريك ازاي ان انت تقدر تخترع مفتاح تشتغل بيه من على طريق الجنزير بتاع الموتوسيكل، ومفتاح تشيله معاك في أي مكان تتحرك بيه. حاجة جميلة جدا بصراحة. يعني شوف بيخترع ازاي المفتاح، ويقدر ان انت تعمل مفتاح يشتغل على كل الجهات. حاجة حلوة. اما بالنسبة للفيديو دوت بيظهر لنا مكنة لحام نازلة جديدة، وغالبا لسه منزلتش مصر عندنا، بتلحم كل الحديد بطريقة كويسة جدا. المكنة ديت انتشرت كتير جدا على الانترنت، وقلت ان انا شارك رأي حضراتكم فيه. مكنة حلوة وصغيرة وخفيفة عاملة زي المسدس بتاع الشمع بالظبط. لو عجبتكم المكنة ديت اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات، ويا ريت المستوردين يجيبوها ويعرضوها لينا داخل مصر. ناس كتيرة جدا هتشتريها لان ينفع يتعمل بيها حاجات كتير. اما بالنسبة للفيديو دوت لو الشبشب الزنوبة بتاعك اتقطع من تحت، الفكرة دي جميلة جدا، تقدر ان انت تعملها وترجع الشبشب يشتغل تاني. حاجة بجد جميلة جدا. اما الفيديو القادم دوت هو بيتكلم عن التي او الماسورة بتاع المي البلاستيك لو باظت وما ترميهاش، طريقة احترافية تقدر ان انت تستغلها تاني بنظام الكاوية، وتقدر ان انت تشغل القطعة القديمة تانية طالما هي مش مكسورة ولا اي حاجة. اما بالنسبة للفيديو دوت عروسة راكبة العربية وسايقة بنفسها العربية، والمعازيم والعريس في عربية تانية وبيشاوروا لها، وهي مبسوطة جدا وبتقول لهم ان العريس اتأخر انا رايحة اجيبه بنفسي. اما في الفيديو ده العريس كان بيشرب حاجة لكن حماته وقعتها منه، وهنا العريس كان بيعمل حركة هي وزوجته، ولكن اخوه عمل في مقلب. اما بالنسبة للليدات فدي طريقة جديدة جدا، وليد جميل جدا انتشر في السوق مؤخرا، تقدر تزين بيه البيت وتزين بيه اي مكان. حاجة جميلة جدا بصراحة. العريس هنا وعد العروسة ان هو يلف بيها لكن جابها ارضا. اما العريس هنا قال لها زغرات يا عروسة، راحت عامله له سرينة الاسعاف وفضلت تررن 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 تررن. حاجة جميلة جدا. اما بالنسبة للعيب الكورة المشهور، الان ممكن ان انت من على طريق السوشيال ميديا تقدر ان انت تتكلم معاهم تتبسط. اما بالنسبة للفيديو دوت فهو معمول من على فوتوشوب او برنامج مونتاج، لكن الفيديو مضحك جدا وحاجة فعلا يا منشوف على برامج السوشيال ميديا والمونتاج. اما بالنسبة للعريس دوت المصورات يصمم ان العروسة والعريس يبوسوا بعض قدام الكاميرا، والعروسة استعدت وكانت مستعدية جدا. وفي الفيديو دوت واحد بيصور زوجته وهي بتغسل، ومبسوطين جدا ان هم بينشروا فيديوهاتهم على الانترنت. اما في الفيديو دوت بنت عسولة صغيرة ابوها بيقول لها عايزك ترفع راسي فوق يا ساجدة، قالت له هرفعها يا بوي. اما في الفيديو دوت السواق كان قاعد
بطريقة غريبة جدا داخل العربية. وهنا الفتاة ديت العريس بيقول لها أنا قررت أتجوز، ما كانتش مصدقة إن هي العروسة. وفي الفيديو دوت واحدة كانت بتوجه الموبايل على عدسة عين زوجها عشان تشوفه بيتفرج عليه، واضح إن هو اتفرج على رقصات ونزلت فيه ضرب، قال لها ديني بتفرج على شيخ. أما في الفيديو دوت السؤال جه للفتاة، قالت لها لو جالك 1,000,000 جنيه هتبيعي أصحابك؟ قالت أنا أبيع الدنيا كلها. وهنا الفرق بين الكتابة العادية والكتابة الطبية. أما بالنسبة للكافيتريات فهي بقت موجودة كمان في الكارتة. الراجل دوت زهقان من حياته كلها، جايب بالونات وبيقول البالونة دي حماتي والبالونة دي مراتي، وقاعد بيفرقع فيهم. هنا واحدة عاملة جدول لنفسها عشان خاطر تقوم الصبح تشوف هتعمل ايه، كل مرة الإشارة تيجي على أنام. أما الست ديت ظريفة جدا وجميلة جدا وبتقول كلام حكم. أما بالنسبة هنا للأخ دوت بيقول لها ايه العسل دوت، فرحت هي ان الكلام لنفسها، وفي الآخر هو كان بيشاور على علبة العسل النحل اللي قدامها، ضربته بالجزمة. أما بالنسبة للشخص دوت قاعد مع خطيبته صاحبتها بتقول له يا احمد والتانية بتقول له يا لحمة، فطبعا كان الموضوع حلو جدا. اما بالنسبة للفتاة ديت، الفتاة ديت بتقول كلام حكم بجد. والفتاة التانية ديت اللي راحت الصعيد وكانت بتصور في نيل الصعيد، بصراحة حاجة جميلة جدا. اما بالنسبة للفيديو دوت، واحد راح للشيف جوه وبيقول له انا عايز المدير هنا، مين اللي عمل الكليب دوت؟ الشيف باعها في ثواني وقال هي ديت.